كلش حلوة ولطيفة وبهالجمال. تعالي اشوف المجموعة الثانية من النقشات الحلوة بنفس السعر. هذا شوفوا جمال هاي النقشه، تكون بهالشكل، ال quality مالتها حلو، قياساتها متوفرة. طبعا هاي تكون القياسات الخاصة، يكون سعرها 14,750 فقط. شوفوا البيجامه مالتها تكون بهالجمال وتوفرت بعده الوان. تعالوا شوفوا اللون الماروني مع جمال القطعة، كلش حلوة وخفيفة ولطيفة بنفس الوقت. اختاروا الاشياء اللي تكون حلوة ومريحه حتى تقدرون تلبسوها بالبيت وانتم مرتاحين، بس بنفس الوقت تدفون. شوفوا هذا نفس ال quality، سعره 14,750. تعالوا هنا هاي المجموعة الجديدة الحلوة اللي وصلت. تعالوا شوفوا جمال هذا السمائي، بتس عليها القطعة ايش قد ما حلوة ولطيفة. القياسات موجودة من ال small لل XL large، هاي القياسات العادية اللي سعرها 12 ربع. اكو القياسات الخاصة اللي تبلش من XL large لحد 5 X large بسعر 14,750. فاختاروا شنو تردون، يا قياس تردون، اختاروا اللون اللي يعجبكم والموديل وتدللون.